midway ما بين A و B. مين بيحب يجرب يحل؟ معناته انتم بالاول تحكوا وانا مش سامع. غير عبد الناصر وسمية ومصطفى وسيف. مين بيحب يجرب؟ دكتور أنا كنت أحكي كم. اوكي ضحى، انت كان دورك المرة الماضية؟ كان دوري. يلا قولي بسم الله. تمام. بسم الله. دكتور أول إشي بدنا نطلع اليونت فيكتورز لكل واحد. حلو. فعند CD اليونت فيكتور شو رأيك 2. الكوردينتس تبعون each point؟ إذا طلعنا الكوردينتس قدرنا نطلع البوزيشن أو الفيكتور أو بوزيشن فيكتور between each one of them، صح؟ بدنا نطرحهم من بعض، صح؟ يس. يعني أعطيني الكوردينتس تبعون A، أعطوني الكوردينتس تبعون C، تبعون D، تبعون B. تمام. الكوردينتس تاعون A على الإكس 2 على الواي على الواي كم؟ سوري أنا جبتك مرة ثانية. A على الإكس كم؟ على الإكس 2. حلو. على الواي 0. وعلى الزد 1.5. 100%. الإحداثيات C 2 على الزد 2 على الإكس 0 وعلى الواي 0. حلو. وإحداثيات B على الواي 2 على الإكس 0 وعلى الزد نص. حلو. وإحداثيات دي على الإكس مش عارف صراحة مش مبينين. على الإكس بدها تكون الإكس A زائد الإكس B على 2، صح؟ ما هي جاي بحكي لك بالميد واي ما بين A و B. بدها تكون الواي تبعتها الواي A زائد الواي B على 2. والزد تبعتها الزد A زائد الزد B على 2. تمام. تمام. فالإكس A عندنا 2 والإكس B 0، ف2 على 2 1. الواي A 0 والواي B 2 على 2 برضه 1. الزد A 1.5 والزد بي نص. 1.5 زائد نص 2 على 2 برضه 1. رحنا حسبنا قديش قيمة الدي. 1 كويس سمعتها. بعدين بدك تروحي تحسبي زي ما حكيت يا ضحى الار دي اي او الار اي دي، الار بي دي والار سي دي. بعدين الماجنتيود for each one of them component square in the square root. طلع معنا قديش اللينك تبع الار اي دي 1.5 والار بي دي 1.5 والار سي دي 1.73. واضح الكل؟ واضح دكتور. اوكي. Another problem. The tower is held in place by 3 cables. هذا التور اللي بحكي عنه مثبت ب 3 cables DC DA و DB. If the force of each cable acting with the tower is shown, determine the magnitude and coordinate directions اللي هم الangles alpha, beta and gamma of the resultant force. take ال x وال y equal 15 لل x وال y 20. أعطيك هنا جزء من coordinates. هاي ال x 15 هاي ال y 20. وأعطيك الفورس هاي 800 نيوتن. this one is 400 نيوتن. this one is 600 نيوتن. بدي أحسب قديش قيمة الريزلتنت فورس فور هدول ال 3 فورسز وقديش الدايركشنز تبعت الألفا والبيتا والجاما. مين بحب يجرب؟
مين بيحب يجرب؟ أنقع شوي يعني. دكتور شكله معقد بتحسه. إيش مؤمنين؟ شايفه معقد دكتور. لا يا زلمة وين معقد، حرام عليك. شو يا الشعب مالكم نايمين؟ دكتور هون بما انه معطيني قوة فبدي اوجد بس اليونت فيكتور واضربهم ببعض واطلع الجواب صح؟ سيف بدنا غيرك يا سيف. طيب تمام. شو سيف خلاص ارجع حل انت يلا. تمام دكتور، هون هو معطيني القوة اللي هي 600 و400 و800، معطيني 3 قوى هون، فبدي اوجد اليونت فيكتور لل3 نقاط، بعديها بالقوة اللي معي بضرب هنا بطلع الجواب. هسا بالبداية بدي واحدة واحدة إحداثيات سيف، شو A. بدك تعمل؟ شو بدك تعمل؟ عيد يا سيف، شو بدك تعمل؟ تمام، بدي إحداثيات A وإحداثيات B و C و D. حلو. بدي احداثيات فهمت A و B و C و D. تمام. احنا قلنا A بالبداية الإكس ليش معطيني 15 صح الإكس؟ X 15 Y 20 مش مشكلة. هسا انسى هاي الارقام، احكي لي شو بدك تعمل بعدين بنطلع احداثيات. تمام، بدي أطلع بعد الأول طلعت إحداثيات A احداثيات A اللي و B و هي C و إكس D. واي زد، وإحداثيات B إكس واي زد و C إكس واي زد و D إكس واي زد. حلو. سأطلعهم بعديها بوجد اليونت فيكتور. بعد ما توجد اوجد بوزيشن فيكتور ومنه يونت فيكتور. بعد ما اوجد اليونت فيكتور بضرب بالقوه اللي عندي وبطلع بطلع الفورس. يعني اللي بحكي لنا اياه سيف كالتالي: اوجدت الاحداثيات تاعون للنقاط A و B و C و D. بعدين اوجدت البوزيشن فيكتورز سي دي، بوزيشن فيكتور اي دي، بوزيشن فيكتور بي دي. بعدين اوجد اليونت فيكتور ل A دي و C دي و B دي، وضربهم بكل واحد بالفورس تبعته. يعني ال 600 ضرب اليونت فيكتور دي سي، وال 400 ضرب اليونت فيكتور دي اي، وال 800 تبع ضرب اليونت فيكتور دي بي. وبالتالي طلع كل فورس از كارتيزيان فورس او از كارتيزيان فيكتور. بعدين يا سيف بعديها بضل بدي اطلع محصله القوى كامله. صفت عنده هذول الفورسز 600 وال 400 وال 800 از كارتيزيان فيكتورز، بالاكس وبالواي وبالزد، بالاي وبالجي وبالكي. راح جمعهم، جمع الايز لحاله والجيز لحاله والكيز لحاله. طلع 100%. عنده قديش قيمه الريزلتنت فورس اي وجي وكي. فهسه هون بطلع الماجنيتيود. هسه بضل علي بدي بس الاتجاهات اللي هن الفا وبيتا وجاما من ال من الكارتيزيان فيكتور للفورس نفسها على اليونت فيكتور تبعها او يعني على لا، جمع الفورسز بالكارتيزيان كوردينتس، فصفى عنده وات ايفر شو المحصله ار بالاكس كومبوننت، يعني ار ريزلتنت، اف ريزلتنت بالاكس بالاي، بلس اف ريزلتنت بالواي بالجي، بلس اف ريزلتنت بالزي بالكي. هاي الكومبوننت سكوير زائد هاي الكومبوننت سكوير زائد هاي الكومبوننت سكوير اند سكوير روت، طلع الماجنتيود للريزلتنت فورس. بعدين بحكي لك الكومبوننت اللي بالاي على الماجنتيود قديش، شو اعطيني بتساوي اللي نفسها؟ الفا. تعطيك كوساين الالفا. والماجنتيود بالواي على الماجنتيود شو بيعطيك يا سيف؟ تعطيني البيتا. كوساين بيتا. صار البيتا. والكومبوننت اللي بالزي على الماجنتيود بعطيك صار كوساين الجامع. الجاما. الجامع. طيب خلينا ايش نشتغل مع بعض الشيء اللي بنقدر نشتغله على بدون قلم ورقه. اعطيني الكوردينتس تاعون A B C D. تمام، اول شيء عندي A 15 على الاكس، حلو. وعندي 20 على الواي، 100%. وعندي صفر على الزد. راحش. البي بي عندي على الاكس 6، 6 ولا ماينس 6؟ ماينس 6. ايوه. عندي على الاكس ماينس 6، وعندي على الواي موجب 4. راحش. وعندي على الزد ما فيش، عندي على الزد شيء، عندي زيرو. حلو. السي. هسه السي عندي على الاكس 16، حلو. وعندي على الواي ماينس 18، راحش. وعندي على الزد صفر ما فيش شيء. 100%. هسه الدي
ال 400 لا الدي عندي هون على الاكس 0 على الواي 0 على الزد 24 متر. 100%. راح طلع الاف دي اي اللي هي الفورس ال 400 ضرب اليونت البوزيشن فيكتور مم. اللي هو دي اي الفرق ما بين دي واي على الماجنتيك تبعتهم، اف دي بي الاف سي دي. راح طلع ريزلتنت اللي هو حاصل جمع الايز والجيز والكيز، والماجنتيك لإلها زي ما حكى سيف بالضبط. بعدين الاكس كومبوننت اوفر الماجنتيود تعطيك كوساين الفا، الواي كومبوننت اوفر الماجنتيود تعطيك كوساين بيتا، والزي كومبوننت اوفر الماجنتيود بعطيك كوساين جاما. فقدرنا نطلع قديش قيمة الماجنتيود اوف ذا resultant force، وقديش شو هم الدايركشنز تاعون ال resultant force اللي هم الانجلز الفا وبيتا وجاما. واضح؟ so far so good. واضح يا الشعب؟ طيب. At a given instant, the position of plane A or plane at A and train at B are measured relative to the radar antenna at O. Determine the distance D between A and B at this instant. حكي لك عندك plane at A وعندك train at B. بدي أشوف قديش الديستانس ما بين A and B. هاد الكوردينتس أو أعطيك كيف الكوردينتس تاعون A بتريانجلز، وأعطيك البوزيشن أو الكوردينتس تاعون B برضه using triangles. السوليوشن انك بدك تعمل البوزيشن فيكتور ما بين A و B وتطلع اللينك له. الفيرست ستيب انك تطلع الكوردينتس تاعون A و B. مين بيحب يجرب؟ Me. مين بحكي؟ غير سيف، طلعليش سيف هسا. Me. ضياء. يس يا ضياء. Yeah. So we find the position of A and position of B. A will be minus, no, not -5. So we would have to find it using the cosine rule or the sine rule. I'm assuming we find the angle, then we can Yes. find the length. Correct? Am I right or am I wrong? Yes, you're gonna find first the coordinates of A Yes. in I, J, K or X, Y, Z. Then the coordinates of B, the same thing, X, Y, and Z. Then you're gonna initiate a position vector between A and B. Then you're gonna get the magnitude of this position vector. So first of all, let's get the coordinates of A. So Yeah, what's this elevation? This one represent what? Represent the Z coordinate for A, Z right? of yes. Okay, so how much is this elevation using this triangle? Using this triangle is gonna be 5 cosine 60. No, Is it sine. Sine, exactly. Sine, sorry. 5 sine 60 So 5 kilometer times sine 60 is going to will give the give you Z. this Z elevation, coordinate. which is the Z coordinate for A. Okay. Yes. Next And now step. we need the X. We have to find the X. The Y, we have to find the X for now. Yes. So we use the other triangle, the Yes. one on the bottom, Yep. which would be. I'm sorry if I'm not doing it fast. I'm kind of. No, it's okay. Don't worry. Take your Yeah. time. Okay, so that's okay. So it's a 90-degree angle. Okay, I didn't see the 90-degree angle. Okay. Yes, and you here. Yeah, I didn't see that. Okay, I thought it was okay extended. So then we keep the 5, and then we keep the 5 cosine 60, and we use it for the X, which would be 5 sine 35. Again. 5 sine 35 for the x-axis. We use the distance between the x-axis and the x-axis of the one extended with the 35. Okay, yeah, let's do it together. First of all, you get 5 times sine 60 to get this elevation, right? Yes. Then for this length, it's gonna be 5 cosine 60. For that one, yes. Okay, so for this
triangle gonna be right-handed here. Okay, so this length is 5 cosine 60 times sine 35 will give you this, right? Multiplied by sine. Okay, let's do this. Name it L. Okay. Okay, this one. So L times sine 35 will give you this one, Okay. Yes. which is the coordinates of A in the negative y direction. So we have negative y and we have positive z. We have positive z, which is 5 cosine, 5 sine 60. You have this one, which is L times sine 35, will give you the negative y Negative y. component. And this one, which is L times cosine 35. Which is Right. the negative x-axis. Yep. So L cosine 35, which is this one, which is equal L times cosine 60 times cosine 35. And this one, L sine 35, which is 5 times cosine 60 Cosine again, 60 times sine sine 35. 35. Clear? Yes. Okay. Try to do this by yourself. On paper or in class. No. In Okay. class. Yeah. Without my help. Okay, so we have b and then we have 2 kilometers. So to find the negative z-axis, it would be 2 sine 25, which is the negative z-axis. Exactly. So this one, define the z coordinates for B, which is 2 times. We'll call this L. 25. We'll call this L2. Okay. So L equals what? L will be 2 cosine 25 multiplied by sine 40. No. Just L. Just this length. L multiplied by sine 40. Just L. What do you mean just L? Just this length. This length, the z coordinate. Oh yeah, okay. Oh, equals so yeah, 2 cosine 25. Exactly. This one is 2 Okay. cosine. 2 cosine which 25. is اللي هو this one اللي حيكون اللي هو الوتر for the other triangle ضياء. Okay. Okay. Yes. لأنه right handed here. I can see that. Yeah, I saw that now. So what about this? So we have L. We have the L, which is the 2 cosine 25. We would multiply that by sine 40, I think. I'm assuming. Exactly. Yep. Yes. Exactly. And then It's gonna give you what? the positive x-axis. The xb, yes. And now we have to find the y-axis, which would be L multiplied by cosine of 40. Yep. So L, which is 2 times cosine 25 Multiplied times cosine 40, give you the x coordinates. by y. Yes. Sorry, Yeah. y coordinates. I'm sorry. Exactly. Okay. تمام. طيب. So اللي عنده ضياء كالتالي. Again. ضياء راح أخذ أول triangle. حكى لك ال 5 times sin 60 حيعطيني هذا الضلع اللي هو بيمثل لي الزي اكسس للاي. فاوجدنا الزي اي. بعديها بدي اوجد الاكس اي اللي هو موجود اللي هو هذا الضلع. بدي اوجد الواي اي موجود اللي هو هذا الضلع. فهذا الضلع وهذا الضلع موجودين بمثلث ثاني قائم الزاويه هون. فبالتالي هذا هو الوتر تبعه اللي هو زي هيك زي هذا. فهذا الضلع اللي هو عباره عن ايش؟ عباره عن 5 في كوساين 60 بيعطينا هذا الضلع. فأوجد هذا الضلع سميناه L 5 كوساين 60. إذا بتضربه في ساين 35 حيعطيك قديش قيمة هذا الضلع اللي هو بالنيجاتيف واي دايركشن. إذا بتضربه في كوساين 35 حيعطيك اللي هو الإكس أكسس برضه بالنيجاتيف اللي هو الكوردينتس بالماينس إكس. The same thing بالنسبة لهذا البي. اشتغلنا على الفيرست تريانجل 2 كيلومتر اللي هو الوتر. الانجل تبعتي 25. 2 في ساين 25 اعطاني قديش قيمه الزد للترين بي اللي هو بالماينس. سو ماينس 2 ساين 25 هاي الكوردينت للبي بالزد. بعديها بدي اوجد هذا الضلع اللي بيمثل الوتر للاذر تريانجل اللي هو عباره عن 2 في كوساين 25.
هلا هذا الوتر 2 كوساين 25 في ساين ال40 حيعطينا هذا الضلع اللي هو الكوردينت بالاكس اكسس. 2 كوساين 25 بكوساين ال40 بيعطيني هذا الضلع اللي هو الكوردينتس بالواي دايركشن. هذا الحكي كله ان ديتيلز موجود عندنا هون. So minus 5 كوساين 60 ضرب كوساين 35 بنيجاتيف اكس دايركشن. خلينا نصغر عشان تكون الامور اوضح. So minus 5 حكينا كوساين 16 اعطاني this هذا الضلع ضرب كوساين 35 اعطاني اللي هو الاكس اكسس او الاكس كوردينيت، وماينس 5 كوساين 60 في ساين 35 اعطاني هذا الضلع، وعندنا اوريدي 5 ساين 60 اللي هو الزي كوردينيت. السيم ثينج بالنسبه لبي 2 في كوساين 25 اعطاني هذا الضلع في ساين 40 اعطاني اللي هو الاكس كوردينيت في كوساين 40 اعطاني الواي كوردينيت، و2 ساين 25 اعطاك الزي كوردينيت. بعدها you're gonna initiate coordinate او position vector RAB سوري اللي هم البي ماينس الاي. طلعنا قديش قيمة البوزيشن فيكتور RAB، اوجدنا الماجنت له، اوجدنا قديش الديستانس between البلين والترين. واضح؟ في حدا عنده مشكلة بهاي ال coordinates how to get the coordinates using this method؟ أنا بحاول أشكل معظم الأفكار اللي عليها how to get the coordinates. Something like this straightforward, something like this triangles and so on. طيب. Another problem. Determine the magnitude of the projected component of R1 along R2 and the projection of R2 along R1. يعني أعطيك R1 vector وأعطيك الأنجلز تبعونه ألفا وبيتا وجاما، وأعطيك ال R2 another vector. بده بحكي لك بمعنى قديش قيمة البروجكشن اوف R1 على ال R2، وبدي قديش قيمة الماجنتيود لو بدي أعمل بروجكشن بين R2 على R1. مين يحب يجرب؟ أجرب أنا دكتور. أنت مين؟ سيف. يلا ما فيش عندي غير سيف وسيف اللي بلشانين بالموضوع وضياء. يلا. أول إشي بدي أحدد الماجنتيود ل R1 و R2، فأنا بدي أعرف الإحداثيات للبداية والنهاية التيل والهيد. بما إنه أنا مش معطيني إحداثيات على X و Y و Z، معطيني الثيتا اللي هي ألفا وبيتا وجاما. من خلال الألفا والبيتا والجاما راح أعرف اللي هم كم مقدار الاي كومبوننت والجي كومبوننت والكي كومبوننت. حلو. يعني بدك توجد ال R1 وال R2 as a Cartesian vectors. بالضبط. اوكي. اعطانا الكاونتنج داون، يعني بلش عد 10 دقائق الزوم. اذا فصل راح نحط لينك جديد على الفيسبوك وعلى الايلين وندخل من اول جديد. يسر. بعدين بس اجيب ال R1 وال R2، بدي اشوف البروجكشن ال R2 along R1. R2 along R1 او R1 along R2 اللي هي المسافة بينهم. لا بروجكشن المسقط يعني قديش قيمة قديش الماجنتيود ل يعني بروجكشن يس اسقاط R1 على R2. قديش قيمة الماجنتيود لهي الكومبوننت. يعني R1 لو بدك تاخده in the direction of R2 قديش قيمة الماجنتيود، لو بدك تاخذ R2 in the direction of R1 قديش قيمة الماجنتيود. اللي هي بتكون بدي اعرف اول اشي لما هسه انا عندي مقدار R1 وعندي مقدار R2، بدي اعرف الثيتا بينهم. بدك تعرف ايش؟ الزوايا، يعني مقدار الفرق بين الزوايا. اوكي. وبعدين في قانون للمسقط انا نسيته، يمكن اللي هو الكوساين.
سيف خلينا هسه قبل ما نوصل لهذيك المرحله مبدئيا خلينا ناخذ نطلع الار1 بالكارتيزان كوردينتس والار2 بالكارتيزان كوردينتس وبناء بعديها بنشوف شو بدك تساوي. تمام. أول إشي أنا عندي بالنسبة للR1 حلو. الزاوية بينه وبين الإكس اللي هي ثيتا اللي هي 30 ديجري بس بالنيجاتيف. الار1 مع الاكس قديش؟ نيجاتيف 30 أو 30 بالاتجاه السالب. طيب هي الار1 صح؟ أها. في معك الانجل بينه وبين الزي دايركشن مه. صح؟ قديش قيمتها؟ صحيح. اللي هي 40 ديجري. حلو. فالار1 ضرب كوساين ال 40 شو بيعطيك؟ بعطيني اللي هي الكومبوننت على الزي دايركشن. على الزي دايركشن. طيب الار1 في ساين ال 40 شو بيعطيك؟ على البوزيتيف اللي لا. هي الكومبوننت اللي بسقط عليها يعني البلين اكس وواي. ايوه على البلين اكس وواي. هاي الكومبوننت اللي عليك بلين اكس وواي شو معك انت؟ الانجل معي الانجل ثيتا. فاي فاي اللي هي مع مين؟ مع الاكس صح؟ بروح بوجد لها كوساين مع الاكس وساين مع النيجاتيف واي. وحش السيف. مره ثانيه R1 كوساين ابسلون اللي هي قيمتها 40 اعطانا الزي كومبوننت للR1. بعدين R1 في ساين ابسلون اعطانا اللي هو المسقط او البروجكشن على الاكس واي بلين. هذا البروجكشن على الاكس واي بلين اذا بضربه بكوساين فاي حيعطيني الاكس كومبوننت، اذا بضربه بساين فاي حيعطيني الواي كومبوننت اللي هي جايه على النيجاتيف واي. فاوجدنا الR1 بالاكس واي بلين سوري يعني از كارتيزان فيكتور اكس اي وجي كي كومبوننتس. الار2 بنفس الطريقه. اول إشي المقدار الثيتا بين يعني الزاويه بينه وبين الزد اللي هي الجاما. حلو. فلو اخذت كوساين الجاما راح يعطيني على الزد لو اخذت هي جاي تحت على الزد بالنيجاتيف صح؟ لا سيف هسه هون الوضع اختلف بالR2. الR1 اعطاك زاويه مع الزد واعطاك الزاويه تاعت البروجكشن تبع R1. هسه على الR2 اوريدي اعطاك الالفا انجل مع الاكس، اعطاك البيتا انجل مع الواي، واعطاك الجاما انجل مع الزد. يعني جاهزين الانجلز. بيتا 45 وجاما 120. ايش يا سيف؟ الانجل هيك عندي جاهزين يعني على كل واحده مع 100%. سو الR2 اضرب الار2 باخذ كوساين الالفا. حلو. راح تعطيني اللي هي على الاكس اكسس. حلو. وكوساين بيتا على الواي اكسس وكوساين جاما على الزد اكسس. 100%. هون اعطاك الانجلز مع الاكس والواي والزي جاهزين. R2 كوساين الالفا اعطاني اكس كومبوننت، R2 كوساين بيتا اعطاني الواي كومبوننت، و R2 كوساين جاما اعطاني زي كومبوننت. رحنا طلعنا قيم الR1 والR2 از كارتيزان فيكتورز. هسه شو بدك تعمل؟ بدك بروجكشن اوف R1 على الR2. البروجكشن اللي هي بدي اخذ مسقط الR1 على الR2. مش عارف بصراحة كيف طلع اليونت فيكتور. ايوه اي يونت فيكتور؟ مين بحكي قاعد؟ انا عبد الرحمن. يلا عبد الرحمن احكي لنا شو بدك تساوي. طب نطلع اليونت فيكتور للR1 اللي هو R1 على الماجنتيود واليونت فيكتور للR2. تمام. هيك بنطلعها خلاص ما ضل شيء. هسه بنضرب اللي هو الR1 ضرب اليونت فيكتور والR2 ضرب اليونت فيكتور ضرب لا R1 ضرب يونت فيكتور 2 صح دكتور، والR2 ضرب يونت فيكتور 1. هيك طلعت البروجيكشن اوف R1 على R2 و R2 along R1. وحش عبد الرحمن بحكي لك ما دام طلعت الR1 از كارتيزان فيكتور، طلعت الR2 از كارتيزان فيكتور، طلع اليونت فيكتور تبع الR2 وطلع اليونت فيكتور تبع الR1. الR1 الفيكتور الاصلي دوت برودكت مع اليونت فيكتور تبع الR2 بيعطيك الماجنتيود اوف R1 بروجكتد على الR2، وبالعكس الR2 از كارتيزان فيكتور دوت مع اليونت فيكتور R1 بيعطيك البروجكتد اوف R2 along الR1. دكتور كمان لو حطيناهم على المصفوفة بزبط عادي صح؟ على المصفوفة حطيناهم يعني مثلا مصفوفة اي جي اوكي
وغطينا مثلا على الكي وضربنا مثلا الاي بالار 1 مع الكي بالار 2 والعكس. ما بعرف شو بتعمل صراحة، مش فاهم شو عملت. عشان اوجد ضرب ميل التقاطع. كروس برودكت. هذاك كروس برودكت يا مين اللي بحكي قاعد؟ سيف ضياء؟ سيف مش نفسه يعني هو. لا كروس برودكت مختلف تماما عن برودكت، دير بالك. وصلت. اوكي اجين الار 1 از فيكتور طلعناه اللي هو في ساين الابسلون في كوساين فاي ماينس ساين ابسلون ساين فاي وكوساين ابسلون اللي هي زي كومبوننت، طلع لنا اياه زي ما هو از يعني الفاليوز تبعتهم. وار2 از فيكتور بعدين الفيكتور اوفر اتس ماجنتيود عشان نطلع اليونت 1 والفيكتور اوفر اتس ماجنتيود عشان نطلع يونت 2، فطلعنا الفيكتورز يونت 1 اليونت فيكتور 1 يونت فيكتور 2. بعدين الفيكتور الاول دوت مع اليونت فيكتور الثاني بيعطيك قديش قيمه الماجنتيود للبروجكتد فاليو اوف الفيكتور الاول على البروجكتد على الفيكتور الثاني، والفيكتور الثاني دوت مع اليونت فيكتور الاول بيعطيك قديش قيمه البروجكتد فاليو او قيمه الفاليو magnitude the value of the second vector على along الفيرست فيكتور. واضح؟ في كان حدا عنده سؤال I think؟ كله واضح؟ طيب last problem. Determine the angle theta between the pipe segments BA and BC. عندك هذا البايب ABC، ننزل شوي. بدي أوجد الانجل ثيتا ما بين هاي السيجمنت BA والسيجمنت BC. And I was thinking we find the vector AB, and A is the origin. So the position of A is 0, 0, 0 on the X, Y, and Z. Yep. So we find B. B is going to be 1.5 on the X, 2 on the Y, 0 on the Z, 0 on the Z. Yep. We do B minus A to find the length, we find BA. We find we find the unit vector by dividing it by no, we can't, never mind. So we found BA. Okay. But so we have BA. We find the magnitude of BA by squaring it and adding them. Yeah, first you get the coordinates for A, B, and C, okay? Okay. What's the coordinates for C? Can you tell? Oh yeah, C will be okay. -2. No, we cannot tell right now. We only have 2 meters, but 2 meters. Oh yeah, 2. It's 2 minus 2. Minus 2 on the Z. Minus 2 on the Z. What It's about the going A? to be 3.5 on the X and 3 on the Y. Perfect. So we get the coordinates for A, B, and C. Yes. First, let's get the position vectors RBA and RBC. RBA and RBC. RBA will be so we have the B x of B minus x of A, which is going to be minus 1.5 minus 0. We find the numbers. We know how to get the position vectors RBA and RBC, right? Yes. Okay. Once we get the position vectors, how are we gonna get the theta, the angle between these position vectors? How you can get so we have BA and we have and that's a meter. We have B. Can we find the angle between the x-axis and AB? Between the x-axis and AB, yes, you can, but we don't care about this angle. How you can find an angle between two vectors? Cosine, the cosine rule. Do you remember the product? The dot product? Yes. The dot product equals what? A dot B equal what? A dot B. BA dot with BC equals cosine theta between them. Yes. مين اللي حكى؟
أنا دكتور إيمان. إيمان. So إيمان تحكينا يا ضياء أنه if we have two vectors like BA and BC, if we need to do the dot product between them, so BA dotted with BC equals the magnitude of BA times the magnitude of BC times cosine angle between them, right? Okay. And the other side, no, dot product BE A dot BC, you can do the i's dot the i's, j's dot the j's, and k dot the j's, right? Right. So the only unknown is the cosine theta. If we know cosine theta, we know theta. We know it. Yeah, like this. You get RBA Right. as Cartesian vector, I and j and k. RBC as a Cartesian vector, I and j and k. And the magnitude. Then we can get the magnitude. So if we do the dot product, RBA dot RBC, I dot I, and j dot j, and k, which is 0, dot k, which is -2. So we have the value for the dot product. So the cosine, the theta, it's going to be cosine angle, cosine inverse for RBA dot RBC, which is -5, over their magnitude multiplication, which is 2.5. Right. So the angle is 132. Okay. I forgot about the cosine one. I forgot about that one. تمام كل. دكتور بآخر خطوة بقدر أستخدم قانون الساين. أي قانون ساين؟ إنه ساين ثيتا بتساوي الفيكتور بي اي والفيكتور بي سي بضربهم بعض كروس برودكت، بعدين باخذ اللينث إلهم وبقسمه على لينث البي اي ضرب لينث البي سي. يعني بدك تعمل كروس برودكت، يس بصير. بس لانه اذا ما اخذناش كروس برودكت معناته بشابتر 4 100% مش رح تحله على كروس برودكت بهي الكيس يعني. تمام. حلينا على الدوت برودكت. واضح الكل؟ لو بما اني انا مطلعه الكوردينيتس تاعون كل نقطه طلعت ايش يا سمية عندي صوتك. بحكي بما اني انا مطلعه الكوردينيتس تاعون كل نقطه لو طلعت الطول بتاع AB و BC و AC، ويعني إنه عندي مثلث بطلع قانون الكوساين الزاوية، هيك أسرع ولا الطريقة هاي أسرع؟ مرة ثانية بدك تطلعي طول BA وطول BC بعدين تطلعي هذا اللينك. اوكي. بعدين أطلع الزاوية بين AB و BC على قانون الكوساين. طب هذا اللينك مش عشان يطلع لازم أعرف هاي الأنجل؟ ليش؟ ما أنا عندي نقاط، عندي 0 0 0 وعندي إحداثيات C، بطلع اللينك بينهم. اوكي. طلعت هدول الأطوال 3 بعدين على الكوساين ممكن. يس شو كان. أنا بسأل إيش أسرع يعني. مش شرط مين أسرع، يعني عادي ممكن تكون هاي أسرع فعليا. ممكن تكون هاي أسرع، يعني طلعتي هذا اللينك برضه بيست على الكوردينتس، هذا على الكوردينت هذا على الكوردينت، صفى عندك تريانجل سمية تحكي لك أنا على الكوساين لو بقدر أطلع شو الأنجل المقابل لهذا الضلع، الثلاث أضلاع عندي معروفين فاي كان جيت. بس بتخيل هون الفورميلا فيها روت ممكن شوي تعقدك، بس لا برضه اتس فاليد يعني. دونت وري. يس يو كان. يس في أي سؤال آخر؟ في أي استفسار؟ طيب أنا هيك بكون يعني تقريبا حليت problems على chapter 2. المرة الماضية حلينا الجزء والمرة هاي حلينا الجزء، والمرة الماضية برضه حلينا على chapter 3. hopefully هيك we mastered these 3 chapters اللي هم 1 2 3. بلكي يوم الأربعاء إن شاء الله بنبلش بالchapter 4.